اتهم الحشد الشعبي بالميليشيات او العصابات الخارجة عن القانون. انا الحشد المقدس، احترم لاجيك. انا الحشد المقدس، احترم لاجيك. انا ضيجة نفس بالقاع تلقاني، انا فركة خشم لليابسين خشوم، انا تاج العرب واحد ورا الثاني، انا مثل العلم من يرتفع عالروس، هالقد مرتفع عالروس عدواني. انا مثل العلم من يرتفع عالروس، هالقد مرتفع عالروس عدواني. انا الصاحة وراي، انا الصاحة وراي، انا الصاحة وراي. ايراني، ايراني، شاش عليك؟ فدوة تروح لترابات الايراني. انا مثل العلم من يرتفع عالروس، هالقد مرتفع عالروس عدواني. انا الصاحة وراي ايراني، شاش عليك؟ فدوة تروح لترابات الايراني. اقل شي ما صفت جيرانه لاسرائيل ولا ساوم بخيت الواحد افغاني. انا مثل العلم من يرتفع الروس، هالقد مرتفع الروس عدواني. انا الصاحة وراي ايراني، جاش عليك؟ فدوة تروح لترابات الايراني. اقل شي ما صفت جيرانه لاسرائيل ولا ساوم بخيت الواحد افغاني. وطنا من نخان الفشق صبح عيد، وتحمينا على طقهن ليل تجويريد. اش نفع ثغب الحياية بحضرة العربيد؟ احنا على الساتر صلينا، احنا على الساتر. ايدك لفوق، ايدك لفوق. هذا صوتك بهذا الجمع ما مقبول. اخوانكم بالحشد الشعبي منتظرين اصواتكم وانتصاراتهم باصواتكم، وانا جاي اشوف بعد اكو حرقه علويه عراقيه على الوطن وعلى المقدسات. احنا على الساتر صلينا. بعد فدوا روح. صلينا احنا على الساتر، صلينا احنا على الساتر. عراق ابنك وقع طق بالارض سباح، خضر هرش غيره وصرت بيه فلاح. ابنك طاحت ايده والعلم ما طاح، ابنك طاحت ايده والعلم، ابنك طاحت ايده والعلم. احنا لزامتنا او طبينا، احنا لزامتنا. بعد طبينا، احنا لزامتنا او طبينا احنا. فدوى روح لهذا الصوت. او طبينا احنا لزامتنا. جيتك يا وطن بيغيره فوق عناد. هاي الهوسه الاخيره، انا عذرا اخذت وقت الملا، اسف. اجيتك يا وطن بيغيره فوق عناد، وجبت عصاب تم وياي للويلات. ام تقول لي يمه محلفتك بالذات، مثل ما تحمى خيتك حامي عن بغداد. ام تقول لي يمه محلفتك بالذات، مثل ما تحمى خيتك حامي عن. هاي الهوسه جنوبيه وانتم اهل الجنوب. ام تقول لي يمه محلفتك بالذات، مثل ما تحمى خيتك حامي عن مبارك يا بغداد، مبارك. وين ايدك؟ مبارك يا بغداد. شنو شكو؟ موسى الكاظم ما يطيش. مبارك يا بغداد، مبارك. موسى الكاظم ما يطيش. بعد موسى الكاظم، موسى الكاظم ما يطيش. عذرا على الإطالة، وشكرا لإصغائكم.